السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. جبت لكم اليوم فكرة مشروع ناجح وزيد ماهوش شايع بزاف، يعني راح تكونوا من الأوائل اللي راح تديروه. وهذا المشروع يوالم رمضان بزاف، وحتى ساير الأيام كانوا الناس اللي يطلبوه كيما هاد les boîtes اللي راكم تشوفوا فيهم المشكلين. أنا خدمتهم العام اللي فات وكان عليهم الطلب الحمد لله. وشي أنا زدت فيهم شباح صفرة وزدت فيهم هذيك الحبة تاع الأناناس، وانتوما كيما أنا نعطيكم الفكرة وانتوما ديروا فيها على حسب الزبون. كيما أنا الزبونة تاعي هذه ما حبتش الزبيب. هنا تشريو des boîtes كيما هكا، أنا لقيت des boîtes صغار فيهم رمضان كريم. درت في ال boîte كيما راكم تشوفوا زوج حبات كيوي، زوج أناناس، وحدة نجمة الأرض، 9 حبات تاع شباح الصفرا لوز، درت حبات تاع عينة، حبات تاع مشماش، عواد تاع قرفة، وزدت لهم هذيك القريعة الصغيرة اللي فيها ما ورد مقطر. كما شفتوا مكونات هذا ال box كامل غاليين، في عوض تروح زبونة تشري رطل من كل حاجة راح تلقى ال box تاعها كامل واجد وكل حاجة منها شوي، راح يجيها moins cher وراح تقدر عليه. وكما نقولوا ما تتعب في شباح الصفرة، ما تكومونديها من جهة الأخرى، الأناناسة ما تكومونديها من جهة أخرى، راح تلقى كلش ساجي. الطبق تاعها راح تطيب وطيبوه وخلاص. هنا دوك نجيو كيفاه راح تحسبوا السعر تاع ال box تاعكم. هنا كل وحده كيفاه شرات المكونات تاعها، كاينه اللي شرات عينه غالية، كاينه اللي كيما نقولوا الشباح تاعها باللوز، كاينه اللي بالكاوكاو، على حساب طلب الزبونه. انتي تقيمي السلعة تاعك وتدي حقك بما يرضي الله. الحاجة اللي تتوزن هاكي توزنيها وتنقصي وتدي الفايدة تاعك، اكيد حتكون قليله خاطر ما تعبتيش فيها كيما الفواكه المجففه كي حتشريهم وحتعاوديهم تحطيهم لها وخلاص، حتزيدي فيهم فايدة قليلة. أما شباح الصفرة راح تبيعيها كيما يبيعوا شباح الصفرة بالكيلو، أناناسة كيف كيف، هم normalement يحسبوها ب35,000 للحبة. وهكذا. وهذا هو الفيديو تاع اليوم، إن شاء الله نكون فدتكم. كيما قلت لكم اللي حبت تبدا مشروع منا لرمضان، هذا مشروع بزاف مليح. توكلي على ربي اختي العزيزة وبداي المشروع تاعك اللي شفتيه كيما نقولوا يوالمك. اللي حبت دير des box برك بالفواكه المجففه تاع طاجين الحلو بلا كيما نقولوا بلا الاناناسه هذيك ولا وشباح الصفرا، ثاني تقدر، راح يدخل لها مدخول قليل، mais كيما نقولوا تلعب على la quantité، تحاول تبيع كمية كبيرة. وربي يعاونكم، وفي فيديو قادم ان شاء الله.